یا رب لک الحمد کما ینبغی لجلال وجہک ولعظیم سلطانک اللہم رحمتک نرجو فلا تکلنا الى انفسنا طرفت عین واصلح لنا شأننا کلہ لا الہ الا انت الاحد الصمد الذی لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد اللہم اغفر لنا وللمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات الاحیاء منہم والاموات ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم انصر الإسلام والمسلمين ودمر أعداء الدين وانصرنا على القوم الكافرين اللهم دمر ديار الكافرين اللهم دمر ديار اليهود والمشركين اللهم دمر ديارهم وخرب بنيانهم وشتت شملهم وفرق جمعهم اللهم مزقهم كل ممزق اللهم قتل شبانهم ويتم أطفالهم ورمل نساءهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين اللهم أهلك الظالمين بالظالمين وعليك بالكفار أجمعين اللهم أهلك النصارى باليهود والشيوعيين بالحنود وعليك بالكفار أجمعين اللهم أهلك اليهود كما أهلكت عادا وثمودا اللهم أهلك الكافرين كما أهلكت عادا وثمودا اللهم أهلكهم كما أهلكت قوم فرعون اللهم أغرقهم كما أغرقت فرعون وقومه في اليم اللهم أغرقهم في اليم كما أغرقت فرعون وقومه اللهم أغرق سفنهم في اليم كما أغرقت فرعون وقومه اللهم أهلك الظالمين بالظالمين وعليك بالكفار أجمعين اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر المسلمين المظلومين في فلسطين اللهم انصر المظلومين المسلمين في فلسطين اللهم انصرهم نصرا عزيزا وافتح لهم فتحا مبينا يا أرحم الراحمين ارحم على أموالنا ارحم على أحوالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا اللهم ارحمنا ولا تهنا اللهم أكرمنا ولا تهنا وآسرنا ولا تؤسر علينا وارزنا وارض عنا اللهم انصرنا ولا تنصر علينا اللهم انصر الإسلام بنا اللهم انصرنا بنا الإسلام اللهم أعزنا بالإسلام اللهم أعز الإسلام بنا اللهم أعزنا بالإسلام وأعز الإسلام بنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين اللهم انصر الجهاد والمجاهدين اللهم انصرهم كنصر يوم بدر اللهم انصرهم نصرا عزيزا وافتح لهم فتحا مبينا اللهم انصرهم في غزة اللهم انصر المجاهدين في غزة اللهم انصرهم نصرا معزرا
وافتح لهم فتحا مبينا اللهم انصرهم واحفظهم اللهم احفظهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ومن فوقهم ومن تحت أرجلهم اللهم احفظهم كما تحفظ به عبادك الصالحين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار اللهم توفنا مسلما وألحقنا بالصالحين اللهم لا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم تقبل منا صالح الأعمال جميعا واعف عنا سيئاتنا واغفر لنا وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس ونعوذ بك من فتنة القبر ومن عذاب النار اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس ونعوذ بك من فتنة القبر ومن عذاب النار اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس ونعوذ بك من فتنة القبر ومن عذاب النار ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله على النبي الكريم الله أكبر